جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. مرحبا بكم في دليلنا حول تغيير محرك مكنسة ديستون في 11 الأصلية مع الجسم. في هذا الدليل سنقوم بإرشادكم خطوة بخطوة في عملية استبدال المحرك لضمان عودة مكنستكم إلى العمل بكفاءة. لنبدأ. الخطوة 1: الاستعداد للتشخيص. قبل البدء في عملية تغيير المحرك، من المهم إجراء تشخيص مجاني لمكنستك. هذا سيساعدك على التأكد من أن المشكلة تكمن بالفعل في المحرك. يمكنك زيارة أحد مراكز الخدمة المعتمدة أو الاتصال بأحد الفنيين المتخصصين في منطقتك. الخطوة 2: جمع الأدوات اللازمة. ستحتاج إلى مجموعة من الأدوات لإكمال عملية التغيير، بما في ذلك مفكات، مفك مسطح ومفك نجمي، زوب من القفازات للحماية، قطعة قماش نظيفة. الخطوة 3: فصل المكنسة عن مصدر الطاقة. قبل البدء في أي عملية صيانة، تأكد من فصل المكنسة عن مصدر الطاقة. هذا أمر بالغ الأهمية لضمان سلامتك أثناء العمل. الخطوة 4: فتح جسم المكنسة. استخدم المفك لفك البراغي التي تثبت جسم المكنسة. احرص على الاحتفاظ بالبراغي في مكان آمن لتسهيل عملية إعادة التركيب لاحقا. الخطوة 5: إزالة المحرك القديم. بمجرد فتح الجسم، ابحث عن المحرك. قم بفصل الأسلاك المتصلة به بعناية، ثم قم بإزالة البراغي أو المشابك التي تثبته في مكانه. اسحب المحرك برفق حتى تتمكن من إزالته. الخطوة 6: تثبيت المحرك الجديد. قم بإحضار المحرك الجديد وتأكد من أنه مطابق للموديل الأصلي. اتبع خطوات الإزالة ولكن بالعكس لتثبيت المحرك الجديد. تأكد من تثبيت الأسلاك بشكل صحيح. الخطوة 7: إعادة تركيب الجسم. بعد تثبيت المحرك الجديد، أعد تركيب جسم المكنسة. تأكد من أن جميع البراغي مشدودة بشكل جيد. الخطوة 8: اختبار المكنسة. قبل استخدام المكنسة، قم بتوصيلها بمصدر الطاقة واختبرها للتأكد من أن المحرك يعمل بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشاكل، يفضل الاتصال بفني مختص. السعر قبل الإصلاح. تتراوح تكلفة تغيير المحرك الأصلي لمكنسة ديستون في 11 بين 100 إلى $300 حسب نوع المحرك ومكان الشراء. الخدمة الاستلام من المنزل. إذا كنت تفضل عدم القيام بالعملية بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمة الاستلام من المنزل المتاحة في العديد من مراكز الخدمة، حيث يتم استلام المكنسة من منزلك وإعادتها بعد الإصلاح. بهذا نكون قد انتهينا من دليل تغيير محرك مكنسة ديستون في 11 الأصلية. نأمل أن يكون هذا الدليل قد ساعدك في فهم العملية بشكل أفضل. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.